Hello my students, how are you? كيف حالكم يا رابع؟ شو الأخبار؟ So يا رابع last day امبارح or yesterday we talk comparative, right? We talk comparative. What's the meaning of comparative? What's the meaning of comparative يا رابع؟ Comparative, excellent, bravo. So comparative mean مقارنة، comparative between two things or two person. لما نيجي نقارن بين شيئين or two person يعني شخصين. حكينا يا رابع، excellent، حكينا يا رابع comparative لازم في كلمة تكون موجودة بال comparative شرط فيها. شو هاي الكلمة؟ شو هاي الكلمة اللي لازم تكون موجودة؟ Excellent, excellent يا رابع. شو هاي؟ Not than، not than يا عمر، not than شو اسمها؟ Excellent، اسمها than. برافو عليكم. What's the meaning of than؟ Than بمعنى من. So حكينا بال comparative أول شرط عشان نقدر نميز ال comparative، إنه كمان شوي رح ناخذ ال superlative. أول شرط عشان نقدر نميز ال comparative إنه لازم تكون كلمة than موجود. حكينا ما دام كلمة than موجودة في عندنا two adjective. حكينا what's the meaning of adjective يا رابع؟ Adjectives. What's the meaning of adjectives يا رابع؟ Excellent، صفات. So adjective mean صفات، right? So حكينا الصفات two parts، إما short adjective أو long adjective، صح يا رابع؟ مش حكينا short و long؟ حكينا لما يكون في عندنا comparative adjective or short adjective in comparative. Like what? Give me for example. يلا give me for example for short adjective، صفة قصيرة يا رابع. أعطيني مثال على الصفة القصيرة يا رابع. Okay، لما شو بتصير؟ Excellent، long. شو بتصير long؟ بدي أضيف لها ER، بتصير longer. شو ضفت لها؟ ER. أنت short adjective بال comparative لما يكون في عندك صفة قصيرة كلمة than لازم تضيف، we add ER the end of the syllables، okay؟ في نهاية المقطع. Like tall يا رابع، شو تصير tall؟ حضيف لها ER حتصير taller. Like small، شو حتصير يا رابع small؟ Smaller. Okay, we add ER يا رابع، رح نضيف ER. Okay, so وأخذنا كمان this is short adjective، هاي الصفة القصيرة. طيب يا رابع نيجي على long adjective. يلا نيجي long adjective comparative. Long adjective, sorry, long adjective. Give me for example. Excellent يا ليليان، like expensive. طيب حكينا ال expensive ما دام هي long adjective صفة طويلة we difficult to add ER، صعب إنه إحنا نضيف ER. So شو بنضيف قبل الكلمة؟ حكينا بنضيف كلمة more، more expensive، right؟ صح يا رابع؟ Like beautiful، beautiful يا رابع، صعب إننا نحكي beautiful نضيف ER. So شو رح نضيف؟ حنضيف قبل الكلمة more beautiful. Like what? Bravo. Like what كمان؟ Colorful. Colorful هيك يا مس، color هيك كتابتها، colorful بمعنى ملون، أكثر ألوان. So more colorful. يا رابع again لما يكون في عندنا comparative مقارنة في عندنا two parts، حيكون في عندنا جزئين، إما short adjective or long adjective. Short adjective in the comparative we add ER, but in the long adjective we add more. Excellent. Difficult, more difficult. Bravo. Tired, excellent يا لينا، more tired. Bravo. So ميس، I think ميس، ميس يا مس more هيك بتنكتب more. Okay, not كيف كانت كاتبتها؟ I think هي غلط، هي more. Okay, so yeah. خلينا نحل this example. تعال نحل ال example. هبة is look at this than. هي than موجودة تحقق الشرط سواء رح أضيف er or more. بطلع على adjective beautiful long adjective. لما يكون في عندنا long adjective يا رابع شو بدي أضيف؟ برافو عليكم، excellent. So we add more beautiful. The answer is more beautiful. طيب number 7. This sulfur is the than. طلع علي than. So we add عندك expensive يا رابع. Expensive، expensive هي long adjective, right? صفة طويلة. الصفة الطويلة ايش لازم اضيف لها يا رابع؟ برافو. So يصير في عندنا more يصير في عندنا more expensive. Expensive means غالي الثمن. Okay. طيب another one. عندك this movie الفيلم is interesting. هاي في عندك than interesting, so we add more or er. Excellent, we add more in interesting. هي تمام. طيب the World Cup is than other competitions. Look at popular. Popular long adjective, right? صفة طويلة، في عندك كلمة than, so we add more or er. شو بنضيف؟ More ولا er? Excellent, we add more. More popular. Okay, she is tired. هي than، حكينا tired تعتبر من ال long adjective, so excellent يا علي, so we add more tired. Do you have any question يا رابع؟ في أي سؤال؟ في أي سؤال يا رابع؟ Do you have any question? Okay. طيب let's continue. تعال نكمل. يلا حكينا لما يكون في عندك short adjective we add er. تذكروها، we add er. تمام؟ يلا نيجي لل superlative يا رابع. Superlative. Again after me, please. Superlative, superlative, superlative يا رابع. What's the meaning of superlative? Superlative, superlative يا رابع. What's the meaning of superlative? Excellent يا علي، برافو. Superlative mean تفضيل. كيف يعني تفضيل؟ يعني أنا تفضيل بدي أفضل هذا الشخص one of the group، بدي أميزه من group كامل. مثلا باجي بحكي إنه مثلا وحدة بالصف اسمها لينا، بحكي إنه لينا أشطر حدا بالصف. تمام؟ So أنا ميزت لينا one مقابل group، مقابل مجموعة يا رابع. ميزت واحد مقابل مجموعة. هلا بال comparative انت حكينا between two things، يعني مقابل واحد مقابل واحد او شيء مقابل شيء. In the super بال comparative شيء مقابل شيء، يعني 1 مقابل 1، 2 مقابل 2، 3 مقابل. Okay, so الشرط ان يكون في عندك كلمة than، but in the superlative في التفضيل رح انا اقارن واحد مقابل مجموعة. Okay, like مثلا بحكي واحد اسمه علي اطول واحد بالصف، شو بحكي؟ علي is the shortest or اقصر واحد بالصف. علي is the shortest in the class، هو اقصر شيء بالصف. مثلا في وحده احلى وحده بالصف مثلا اسمها مريم، شو بحكي؟ مريم is the most beautiful in the class. ما حكيت than. ف so بال superlative كلمة than ما راح تكون موجودة، كلمة than بتكون بس موجودة بال comparative. طيب ايش اللي بده يميزنا بين ال comparative وال superlative؟ ال comparative حكينا انه كلمة than موجودة، بس بال superlative يا رابع رح يكون في عندك كلمة than موجودة. تمام يا رابع؟ ال superlative كلمة than بتكون موجودة، وكلمة than ما رح تكون موجودة، بس بال comparative. Again بال comparative الموجود حيكون than، بس In superlative عندك the. Okay يا رابع، do you have any question؟ عرفنا ايش الفرق بين comparative و superlative. Comparative between two things or two person, but in the superlative one مقابل group، انك انت بتقارن حدا superlative بالتفضيل، وحيكون في عندك كلمة the موجودة. Okay، بال comparative بتكون than، بس بال superlative بتكون the. طيب شو الفرق؟ هلا الفرق انه كلمة the رح يختلف، يختلف حتى الحل عندنا. كيف يعني رح يختلف الحل عندنا؟ طلع عليك again adjective، حكينا الصفات تنقسم لصفتين، اما short او long، right؟ يا صفة طويلة او صفة قصيرة. طيب خلينا نيجي لل short adjective superlative. The meaning of superlative mean تفضيل. تفضيل يا رابع. لا short adjective like tall. هلا ال short adjective يا رابع حكينا أول شرط وجود كلمة the، the، ف so هحط the. شو راح أضيف؟ ما راح أضيف ER، راح أضيف EST. Again superlative بضيف EST، بس بال comparative بضيف ER، يعني the tallest ضفت EST و the. لازم تكون كلمة the موجودة، فال the هون بتيجي before adjective، ال the رح تيجي قبل ال adjective، و after adjective بعد الصفة رح أضيف EST. هذه إذا كانت كلمة the موجودة، بس لو ما كانت كلمة the موجودة وكان عندك than بالجملة شو رح تحط لي؟ رح تحط لي taller. Okay؟ مثلا small شو حتصير؟ the smallest. هاي وين؟ بال superlative يا رابع، تمام يا رابع؟ هاي بال superlative. كمان مثال like long، شو حتصير؟ حضيف E longest EST. Like give me for example، أعطوني أمثلة يا رابع. Big، excellent يا عبد أو جود، sorry big شو رح تصير؟ حكينا قبليه حرف علي رح أضاعف الحرف the biggest، biggest، تمام؟ Like another example أعطوني excellent يا زيد، برافو. Like hot، the hottest، برافو يا رابع. Fast، excellent، fast، the fastest، we add EST again يا رابع. ال superlative منضيف الشرط تكون عندك كلمة the موجودة، لما تكون عندك كلمة the موجودة يا رابع بدك تضيف EST not ER. ER ما بدك تضيفها يا رابع، بتضيفها إذا كانت كلمة the موجودة، بس إذا كانت كلمة the موجودة ما رح تضيف لي ER، رح تضيف لي EST. Okay يا رابع. Do you have any question? Young, excellent, youngest, bravo. Do you have any question? في أي سؤال يا رابع هون short adjective؟ ميزنا بين comparative وال superlative، بدك تميز يا رابع. تمام. طيب يا رابع، إذا كان في عندك long adjective، إذا كان في عندي long adjective يا رابع، long adjective، إذا كان في عندي long adjective صفة طويلة long superlative ال superlative شو بدي أضيف لها بال superlative؟ رح أضيف لها most not more. بال comparative حكينا more beautiful, more interesting, more expensive, more danger, more beautiful. So بال comparative لما تكون كلمة than موجودة رح نضيف more. طيب بال superlative لما تكون كلمة than موجودة شو رح أضيف؟ ما رح أضيف more، رح أضيف most. Like what؟ مثلا beautiful شو رح تصير؟ يلا احكوا لي beautiful شو رح تصير بال superlative؟ Beautiful يا رابع، beautiful يا رابع شو رح تصير؟ Excellent. The most beautiful. عيسى لازم تكتبي the قبليها. حكينا الشرط وجود كلمة the. بحكي the most. حكينا إذا كلمة the موجودة رح أضيف most then long adjective. Like expensive. يلا أعطوني expensive. Expensive. Expensive شو رح تصير بال superlative؟ Expensive. أول إشي excellent يا عبد الله، أول إشي لازم أحط the، ما أنسى، sorry على شوي بنعلق. Okay، ما ننسى ال the. The most expensive. يلا interesting. Interesting شو رح تصير يا رابع؟ يلا اعطيني الجملة كاملة، شو رح تصير interesting؟ Excellent يا علي ويامن، برافو عليكم وجودي، برافو عليكم. بتصير the most طيب يا رابع difficult. In the superlative، بال superlative يا رابع لازم أضيف the قبل الجملة، okay؟ Excellent. The most again يا رابع، نرجع نعيد يا رابع. Superlative أول شرط superlative وجود إيش يا رابع؟ أول شرط، أول شرط يا رابع وجود كلمة إيش؟ حكينا وجود كلمة، أول شرط وجود كلمة إيش يا رابع؟ وجود كلمة، برافو عليكم. طيب بال comparative شو الشرط؟ وجود أي كلمة بال comparative يا رابع؟ بال comparative إيش الشرط بيكون بال comparative؟ برافو عليكم. Superlative الشرط حيكون كلمة the، sorry بال superlative حيكون كلمة the، وبال comparative كلمة the. طيب لما تكون كلمة the موجودة رح أضيف ER ولا EST لل short adjective؟ لما يكون في عندك short adjective وعندك superlative، عندك كلمة the موجودة، شو رح تضيف؟ Excellent. نور يا عمر ودانا. حكينا لما يكون في عندك short adjective وعندك كلمة the رح تضيفي EST. Excellent، برافو يا غنى وسيلينا. Excellent excellent excellent. وغزل ودانا، برافو عمر ودانا، شطورين. So طيب لما يكون في عندك كلمة the موجودة وعندك long adjective صفة طويلة، شو رح تضيفي لي؟ More or most؟ يكون عندك صفة طويلة وعندك كلمة the، شو رح تضيفي لي؟ Excellent يا عيسى، برافو أسد. Excellent excellent excellent. ومصطفى، مصطفى no way not more. مصطفى more رح تكون than، بس لما يكون في عندك the رح تضيف لي most. Okay؟ وميس كمان، لا okay ميس excellent most، برافو. محمد، محمد no way بس not more، most. Excellent. Most يا ريان، most هيك بتنكتب most يا ميس، most وهيك more. تمام يا حلوين؟ Do you have any question؟ في أي سؤال يا رابع؟ Do you have any question؟ يلا نيجي نحل أمثلة. يلا نشوف الأمثلة موجودة عندنا. طيب يا رابع، تفضيل حكينا أول شرط إنه يكون كلمة the موجودة، كلمة the موجودة راح أضيف لل short adjective هاي، لأنها ال short adjective راح أضيف لها إيش؟ EST. تمام يا رابع؟ وحكينا إذا كانت long adjective شو راح أضيف لها؟ لو كانت the موجودة شو راح أضيف؟ أضيف لها هاي لأنها long adjective راح أضيف most. Okay؟ Okay. طيب يا رابع، في عندنا حالات شاذة. تمام يا رابع؟ ما بصير اضيف لها لا EST ولا اضيف لها ER. بال comparative ما بضيف، ما بقدر اضيف لها ER or more. بال superlative ما بقدر اضيف لها لا EST ولا بقدر اضيف لها most. حالات شاذة هم كلمتين. Again يا رابع، دول حفظ. Save it please, you must. Okay يا رابع، هدول كثير مهم. Again مهم. شوف قديش ركزت لك عليها، مهم. دول مهمين. Again يا رابع، بال comparative في عندنا حالتين شاذات ما بياخذوا لا ER ولا more، ال superlative برضه نفس الشيء يا رابع، ما بياخذوا لا er لا est ولا most. تمام؟ زي ايش؟ عندك good. good بال comparative لما تكون كلمة than موجودة تصير better. تمام؟ تمام؟ تمام يا رابع، اللي هم good بمعنى جيد و bad بمعنى سيء. okay يا رابع، again ال good تصير بال comparative لما تكون كلمة than موجودة بتتحول لي اياها ل better، بس لما تكون superlative لما يكون كلمة than موجودة تتحول لي اياها ل best. تمام؟ شوف هون ال than موجودة حولتها ل better، but لما تكون than موجودة بتحول لي اياها ل best. هدول حفظ، بس هدول الحالتين اللي رح تحفظهم. و bad السيء لما تكون كلمة than موجودة يا رابع رح تصير worse، لما تكون كلمة than موجودة رح تصير worse. طيب ال superlative لما تكون كلمة than موجودة رح تصير worst. يا رابع رح تصير worst. تمام يا رابع، هدول حفظ، رح ارجع اكتب لك اياهم حفظ، لازم تحفظهم. هدول حالات شاذة. تمام؟ لا بياخذوا لا er ولا est ولا anything، يعني لازم تحفظهم. كيف ال regular verb وال irregular verb؟ the same thing، نفس الشيء. طيب يا رابع، خلونا نحل هدول الأمثلة بسرعة عشان ننهي حصتنا لليوم يا رابع. يلا يا حبيبي. The animal is one in the garden. في كلمة than موجودة؟ ما في كلمة than موجودة. حكينا أول شرط superlative تكون كلمة than موجودة. إذا كانت كلمة than موجودة يا بدي أضيف يا est يا most. بطلع short adjective، short adjective صفة قصير. So شو رح أضيف أنا؟ most small ولا the smallest؟ بحكي excellent، برافو. So بتصير الجملة smallest. Excellent، برافو يا رابع. Yeah, the next one, John is the، هي الشرط، كلمة the موجودة يا رابع. So strong شو بدها تصير؟ برافو برافو يا لينا ومحمود. Smallest، excellent excellent يا رابع، برافو. est strongest، برافو يا رابع. طيب لينا is the word the popular، popular بصير احكي populist. Excellent يا لينا، برافو عليك. بتصير the most، هاي كلمة the موجودة، the most popular، برافو يا رابع. Excellent يا رابع. طيب number 4, this car is the، هاي الشرط موجود عندك expensive يا رابع، expensive expensive، برافو يا غنى. Excellent يا أسد، برافو برافو. عمر وداني، برافو. The most expensive، برافو يا رابع. Excellent. So most، تمام يا رابع؟ Yeah. This is the film I watched. I you mean I have. صار I have يا رابع. So boring ممل بمعنى boring، boring like tired، نفس كلمة tired. So we add except the most boring. The most boring، هي كلمة the موجودة. So we add est or most. Finally, the Jupiter is the planet in the solar system. Large، المشتري هو is the large، أكبر إيش؟ ال Jupiter شو ماله؟ أكبر كوكب solar system. شو بنحكي له؟ هي كلمة the موجودة يا رابع. So we add excellent largest، برافو يا رابع. The largest، excellent يا رابع. Again يا رابع، ال comparative أول شرط بيكون كلمة the، إذا كانت كلمة the موجودة we add er. In the short adjective, but in the long adjective we add more. In the superlative حتكون الشرط كلمة the موجودة we add est for long adjective, for short adjective, and we add most to the long adjective. Right يا رابع؟ Do you have any question؟ في أي سؤال؟ بس مو شايفين اقلب الشاشة، اعمل الشاشة بالعرض. Do you have any question؟ في حدا عنده سؤال يا رابع قبل ما ننهي حصتنا اليوم؟ في أي سؤال يا حبايبي؟ يا رابع في أسئلة؟ تمام يا رابع. So رابع حبايبي طبعا كل شيء احنا بنسجله، تمام؟ هلا هدول اكيد رح تكتب انت على دفتر ال grammar، تمام؟ تبعتهم لمستر، هدول لازم تكتبهم على دفتر ال grammar، تمام يا رابع؟ السؤال السادس مش مبين؟ okay هلا بس ببعث لك اياه على اليوتيوب رح تشوفه. حبايبي. Okay, see you tomorrow. Bye bye.